نحن ما منقدر نكون مع بعض بعد هاي اللحظة. أنا بدي اتطلق وصير حرة، وبتمنى إنك ما تخيب ظني فيك أكتر من هيك. شو هاي؟ هاي الشنطة فيها كل شي، كل شي عطتني اياه عيلتك لما تزوجنا أنا وياك. كل هذا صار من حق نشال. بتمنى لك التوفيق وبدعي لك تعيش حياة حلوة بعد هلأ من دون أي مشاكل أو زعل. بس أنا وأنت مستحيل نكون لبعض. रुके रुके से लम्हे आवारापन का सिला सूखे सूखे से रिश्ते भीगा भीगा गिला ओ रुके रुके से लम्हे आवारापन का सिला सूखे सूखे से रिश्ते भीगा भीगा गिला शबरो मिलना था क्या मुरझा के यूं खिलना था क्या दिल था मेरा टूटा हुआ कहता था बुझता हुआ कोई شو هاد؟ شو هاد نشال؟ احكي، شو هاد؟ انت شفتها لرابيل؟ ايه؟ شو يعني؟ ما قلت لك لا تشوفها؟ ليش رحت وتركتني؟ انت تركتني لوحدي؟ انت ليش رحت لعند رابيل؟ بسببك عم اهرب منك. رح تبقي كل حياتك وحيدة نيشال، وهلأ احتفلي بوحدتك وبجنونك حتى وبحياتك اللي بلا طعمة. لا تخليني اقلك. يلا ناطرك، قتليني يلا وقتلي حالك وخربي كل شي، هذا عقابك. شوف أمير، المطر عم ينزل، إذا دعيت شي أكيد رح يتحقق. أنت لازم تدعي هلأ أمير، وإن شاء الله أمنياتك كلها رح تتحقق. صحيح ما رحتي؟ زين ما إجا ليأخذك معه؟ إجا وراح. عن جد؟ طيب كيف راح بلا ما ياخدي؟ لأنه نيشال معه، وبصراحة وجود زين مع نيشال بيكون أحسن مني بكتير. وأنتي؟
شو مشانك انت؟ الحياة رحلة طويلة كتير وراح تكون مملة وصعبة بلا شريك يكون معك. البنت اللي بتحبها رح نجيبها لعنا على البيت، منصير أنا وياها رفقات ونعيش سوا مبسوطين على طول. وأكيد ما رح خاف من المطر بعد هلأ أمير، خلص أنا ما عاد رح خاف من شي بعد اليوم. الناس اللي بيعطونا البركة قليلين كتير، وقليلين الناس اللي بيعطونا طاقة إيجابية وحياتنا معهم بتكون حلوة. ممكن يكون النور لحياتنا بالأوقات اللي بتكون فيها الدنيا عتمة، بيكونوا هنن النور وهنن أكبر نعمة ممكن ناخدها بالحياة. صار لازم تعترف لي وتورجيني صورة البنت اللي بتحبها. بس يا رابيل، يلا لا رابيل، لا بترشاكي لا. هذا الوقت مو وقت الخوف يا أمير، اسمع صوت الرعد عم يحاول يقول لك شيء، عم يقول لك إنه هلأ صار الوقت ودعواتك ما رح تنرفض. لا لا رابيل، بلا أنا هلأ استسلمت لحبك وموافقة عليه أمير.